يقولوا بومدين الله يرحمه بكري بعثوا له دياس بالاس cadeau. دياس بالاس تعرفوها؟ هم اللي ما يعرفهاش من الصغار تتروين وكي ترقدها تهبط هاكلو. ترجم تفرج في افلام راه فيها ترجم. قدوة على 10. المهم جابوا له دياس بالاس. نشوف الاجواء وش راها تقول في البلاد. وكلم البيرو تاع البروتوكول قال لهم شوفوا دياس بالاس نوضوها تسخن هاني جاي. ويخبط ال costume تاعو ذاك تاع trois quarts ويجي هابط يلقى ذاك السيد لسه يمسح فيها بال peau de chameau، لسه تعرق دياس بالاس هذاك. قال له هات المفتاح ترى، عطاله المفتاح السيد. راك معانا والله يكثر خيرك. هيا المهم السيد قال له شوف كاش من يجي يسقسي عليا قول له ماهوش هنا، نصفى انا ونجيك. هيا كيما كان الحال نوض الكروسات تك تك زمان قدر ما اللي قويات رجعوا لبعضهم بعض. compresseur ذاك تاع suspension تريقلت من في الزين وطلع ودار في قلبها واحدة خليفي احمد يرد الباب بقاو على خير. وشعل ال climatiseur وطلع الكاروات جايين في الازرق كواريوم. قدر ما خرج l'autoroute ويوقف فوق l'accélérateur قام رايرة عين الخضراء تداخل عامها صابس بولهنا. يلقى واحد الشيخ يلقى حاطم يدير في الصوف من الاول البارح لمن هزو. المهم خزروا بومدين من بعيد قال لك يا ودي انا هذا الشيخ نحبس له ونهزو مني ندير فيه مزية مني نصونديه نشوف به احوال الرعية وش. قال راهم قابليننا ما مش قابليننا، راه عاجبتهم السياسة دي، عاجبهم التطبيع مش عاجبهم. هيا قمريرة قال راه عنده شيخ هذاك راك عارف من قوة السخانه خلاص طايب يتقرمش كي الكاوكاو. خاطر ما فتح له بومدين الباب وخطفه من القندوره من هنا حطوا في الكوسانه ذيك وتحضنوا الكوير وسكر عليه الباب وضربته النسمه تاع البرود صد ليه طول ذاك الشيخ. قال له ابني تقولش راه بارد عندكم الحال، راكم تحسدوا معانا ولا المازوز يطول عندكم. قالوا لا لا الحاج نحسدوا معاكم هنا، لا لا انتم بهذا الحال عليكم فركتوش. قالوا والله فركنا الحاج. وديما راه بيه بومدين راه يمشي الشيخ هذاك مشى كحلات له وبدا يبرد وبدا يرجع لبعضاه كي البليقه كان مطلوب كي نيلو ذاك الشيء. نهار اللي جملو وعدل روحو نفحت له في كارو برزيده ويجبد القرطاس نتاع الفضة وجبد الماصه وقال لي فرق بومدين لقى زعطلها توجيني لو كاع يحكموك تقول لهم راهم الرايس يحكمونا كاع يشدو خانتايا يحكموني انا. قال له الحاج شني ذيك اللي راه فيدك؟ قال له ابني ذا يقولوا له البرزيلي. قال له البرزيلي لا ممنوع ولا مش ممنوع؟ سوفي يقولوا له، انتم تقولوا له سوفي ولا البرزيلي؟ البرزيلي العرعار قاعدين السوفي. هيا المهم قال له ابني هذا راهم يقولوا له البرزيلي لا ما تعرفوش. قال له الحاج ما نعرفوش حاجة مش ممنوع. قال له مش ممنوع. المهم الشيخ ذاك دور قاروه قدر ما شعل مشاو شوية وراجت الكروسه شوية بالريحه بومدين عجبته ريحه العرعار ذيك. قال له الحاج هات ترى كم يا والله زوج من هذوك. قال له ابني مولف به ولا ماكش مولف؟ قال له ابني ما الحاج مانيش مولف. قال له راه يدوخ. قال له هات له لا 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 ما دوخني والو يدوخني ثورة كيما ما دوختنيش يدوخني البرزيليه هات له. قال له ابني ماله ثاني ندور لك قاروك وحدك ويجبد له زوج ماصات. قال لك السيد هازني في ذا القايله نكرمو انا بقار فرق له فيه رطل. عقدو زين دوب الكرم. ها وشعلوا له الكمية الأولى الكمية الزوجة عملتها الكروسة. المهم مشاو شوية يقول له قدامنا نهبطوا نسقسيه. قالوا الحاج وراك عرفتني ولا ما عرفتنيش؟ قال له ابني ما عرفتكش. قال له معاك هواري بومدين. حقلت لك راه يدوخ. احبستي احبستي، هاك تولي لي ياسر عرفات مرايرة. احبستي غالة.